السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. نهار جديد ان شاء الله باذن الله وروتين جديد. اليوم ماشي روتين البنات، اليوم ما نشاركش معكم شي حاجة ديال الدار. المهم غنشارك معكم واحد الخريجه في الحديقة ديال الحيوانات في الرباط البنات، واحد الحديقة زوينة ما شاء الله ديال الحيوانات. ان شاء الله باذن الله نشاركها معكم. نبداو بعديك بكلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم استرنا فوق الارض وتحت الارض ويوم العرض يا رب. نهار جديد ان شاء الله باذن الله، نتمنى الفيديو ديالي يوصلكم نتوما على احسن الاحوال. هنا بديت معكم البنات بال dessert كما كتشوفوا. قبل ما نبدا معكم الفيديو بغيت نقول ديك الناس اللي يتفرجوا فيا، لان دخلت وشفت العمر اللي يتفرجوا فيا، الميمات الخوالات، شكرا شكرا بزاف لكم اللي يخطيكم عليا، شكرا شكرا بزاف لكم، لان كاين اللي يتفرجوا فيا عندهم 45 50 سنة 60 سنة. شكرا شكرا بزاف لكم اللي يخطيكم عليا، مني القناة ديالي كتعجبكم. شكرا بزاف شكرا بزاف شكرا شكرا بزاف لكم، وجزاكم الله خيرا على كل ما عملتم معي. شكرا بزاف لكم واللي يخطيكم. وهنا نبدا نغسل معكم ال dessert هنا باش ندير ال dessert. كان ولدي صافي. هنا غناخذ عين ولدي، خديت له البنات عي درت له عي واحد الطاكوس صافي. يعني الجارت اللي معايا كل واحد عيدي الماكلة ديالو، حتى انا يعني غناخذ الماكلة لولدي، يعني ما يمكنش ما ناخذلوش الماكلة. يعني خديت له درت له عي طاكوس البنات، ما شاركتش معكم، درتو بالزربه هكا، يعني درت له طاكوس. وهنا نغسل هكا ال dessert باش ناخذ له حتى هو ال dessert، هو على حسب هو وختو ضروري خصهم ال dessert. بنتي انا ما كتاكلش شي حاجة، ولكن ال dessert ضروري خصهم ال dessert. يعني صحيين هكا وزوينين، احسن ما نمشي هكا ناخذ شي حاجة من الحانوت اللي ماشي صحية. وبخصوص اليوم ولاو يعاودوا يزوروا عيد التاريخ ورجعوه، يعني شحال من حاجة جبتها البنات والله الا كد نعطيها لولادي كطلع المسخانه في البلاصة. يعني قلت اللهم ناخذ لهم هكا ال dessert حسن من ديك الحلوة اللي غناخذوها من الزنقة وتصدق مسبر مع الثاني في شي ميكروب. ايوا صافي البنات، هنا كنت جمعت كلشي، جمعت ولدي غداة ولبست بنتي ولبست لي ولبست انايا. كان ولدي يلاه جا من المدرسة صافي وخرجنا البنات. وهنا كنا وصلنا لحديقه الحيوانات كما كتشوفوا، راه كنا وصلنا للحديقه ولكن ما كناش دخلنا، كنا بقينا برا. قال لك خصهم ياكلوا ضروري، خصهم يتغداو لان جا من الجوع صافي. بقينا غير برا الحديقة، يعني بقينا برا ما كناش دخلنا. هنا تتغداو وجلسنا هكا شوية وعاد عاد دخلنا البنات. كما كتشوفوا هنا دخلنا هنا للداخل، ماشي للداخل في خاطره، هذه غير الصحة اللي عندها برا، اما لداخل راه خصك حتى تخلصي عاد تدخلي، يعني خصك حتى تمشي تخلصي. يعني دايرين غلاو بزاف، طلعوا الثمن، زادوا الثمن بزاف. يعني الناس الكبار دايرين المربط 10 من الدخلة، والدراري صغار دايرين 50 درهم من الدخلة. يعني شحال ما كان عندك من دري تخلص عليه، يا كبير يا صغير. ايوا صافي هنا ملي وصلنا البنات، ما نكذبش عليكم الجارات بغينا ندخلوا هكا، ولكن الجارات قال لك لا هادشي الثمن راه زادوا فيه، ما يمكنش، لان كان محتفلين بديك النهار ديالو. صافي ما بغاوش، قال لك لا صافي صافي. جلسنا غير برا هكايا، جلسنا شي حاجة هكا برا. المهم وعسي خرجنا عاوتاني تمشينا، خرجنا هكا تمشينا. المهم جاز واحد الوقيت زوينة البنات، جاز واحد العشية زوينة، كنا خرجنا هكايا. المهم خرجت انا وجارتي، والمهم الدراري تلاقينا مع ناس تما، عرفتو كلشي كيضحك. دوزنا واحد العشية زوينة زوينة البنات، والله الا دوزنا واحد العشية زوينة. وانا كنوريكم هاد السبع هذا ديال على الحجرة هكا، حتى هو راه من الحجر مصنوع الدم. ايوا صافي. وهنا البنات حمقتني هاد ريحه اليازير البنات، حمقتني ريحته، هاد ريحه اليازير ريحه فيه واعرة واعرة البنات، واحد الريحة فيه زوينة زوينة، يعجبك تجلس حداه، الحسب هو مفتح البنات. وعرفتو فيه واحد الريحة زوينة زوينة ما شاء الله، الريحة ديالو ما شاء الله واعرة واعرة، فيه واحد الريحة زوينة، فيه واحد الريحة كتحس بالراحة ملي كتشمها البنات. عرفتو كيحمقني انا. بعديك راه قطعت منه واحد جوج عروش، والله الا قطعتهم ودرتهم في الصاك، جبتهم معايا للدار. عرفتو فيه ريحه زوينة. وصافي كما كتشوفوا الحديقة من برا، كنصور لكم هذا يعني من برا، من الدخلة ديالهم هكا برا. شوفوا لي هاد الحديقة والديكور كي داير، الديكور لا يحمق البنات، الديكور زوين زوين بزاف. وهذه راه غير الصحة من هي برا، اما من داخل البنات راه شي حاجة top، راه شي حاجة واعرة. يعني هاد الحديقة هذه راها واعرة واعرة، حديقة الحيوانات. المهم البنات وريتكم الطابلو، قبيلة وريتكم الطابلو. الطابلو راه فيه جميع الحيوانات. اللي بغى زعما كيجي لي يجي لهاد الحديقة هذه، حديقة الحيوانات في الرباط. اللي بغى يجي ليها راها زوينة زوينة زوينة، ولكن راها top البنات، عيد الثمن اللي زايدين شوية في الثمن. وصافي من بعد البنات ما دخلناش، لان كنا انا والجاره ديالي مشينا سولناها، قال لك لا، لا بغيتو تدخلوا كلكم راه خصكم 12,000 لا بغيتو تدخلوا. ايوا صافي جاتنا قاصحة الصراحة، سيك رجعنا صافي هما يوخروا، قال لك لا صافي راه غالية بلا ما ندخلوا المرة هذه، صافي يلا نرجعوا بحالنا. صافي البنات جلسنا شي حاجة تما، وانا نصور لكم هالبط دايرين هالبط هنا تحت الشجر وطالقين لهم الماء في ديك ال tuyau، عرفتو زوينين والله الا زوينة البنات. وواحد البرودة، واحد البرودة تما ما شاء الله، وواحد الطبيعة البنات، يعني النخال، يعني بزاف ديال الحوايج، يعني ديك الشجر ديال البنان، يعني شي جارده تما كتحمق البنات. وهنا كنا خرجنا صافي، هنا كنا خرجنا راه كانت العصر، كنا خرجنا راجعين بحالنا البنات. ما لا نصور لكمش كلشي، ما بغيتش نصور كلشي لان كانت ما شاء الله الحديقة من برا مسوكيه مسوكيه من الناس، يعني عامرة، ما يمكنلكش تهز التليفون بقى كتصور في الناس داكشي، لا تجي حشومه. المهم انا كتجيني حشومه هكا نهز التليفون، خطفت لكم هذيك اللقيطات وصافي، اللي البلاصة اللي ما فيهاش الناس وصافي. هنا كنا راجعين بحالنا البنات، كما كتشوفوا الحديقة راه كبيرة، حنا رانا مازال راجعين بحالنا، ولكن الحديقة كبيرة البنات، يعني كلها مشات حديقة، يعني الحديقة الحيوانات راه معروفة كبيرة، يعني كبيرة بزاف. وهنا البنات كما كتشوفوا راجعين بحالنا ودوزنا واحد الوقيت زوين. واللي وصل معايا حتى هنا ما ينسانيش واحد ال like وواحد partage القناة الا جات على خاطركم، ومرحبا بكم والف مرحبا، مرحبا باي واحد شاف القناة ديالي وعجباتو المحتوى ديالي، انا نقول له مرحبا بك والف مرحبا. اللي بغى يخدم بصدق والقناة ديالو تزيد القدام مرحبا به عندي. انا البنات اللي نخدم معكم بصدق والله راه شاهد عليا، لا ندخل اي قناة، لا تدخل عندي لا ندخل عندها، ومنين لا ندخل البنات لا ندير مشاهده كاملة والله راه شاهد. واي قناة ما كنخليهاش بلا like البنات، لان ال like مهم للفيديو ولا يطلع الفيديو. وانا عارفه بقيمة التصوير، بقيمة المونتاج، بقيمة بزاف ديال الحويجات البنات، لهذا خصنا نعاونوا بعضياتنا بصدق. كما بغي الخير لراسك بغية لخوك المسلم، باش ان شاء الله باذن الله تزيد القدام وربي ييسر لك. هادشي اللي كاين البنات، ونعاونوا بعضياتنا بصدق. ومرحبا بكم والف مرحبا. وكما كتشوفوا البنات هنا جينا من الرباط حتى نتمارى البنات على رجلنا، ما بغاوش الجارات يركبوا، قلت لهم حتى انا ما نركبش، نركبوا كلنا، واخا ما نركبوش كلنا صافي نمشيو كلنا على رجلنا. عرفتي البنات والله الا جينا على رجلنا من الحديقة ديال الحيوانات من الرباط حتى نتمارى والله الا على رجلنا، ولكن كان واحد المتعة البنات ما نقول لكمش عليها. ضحكنا، فوجنا، نشطنا. الصراحة هاد الخريجه هذه زوينة البنات، والله الا زوينة هاد الخريجه. الانسان يخرج هكا مرة مرة يبدل الجو، لان الدار كتجيب الملل، لهذا الانسان يبدل الجو مرة مرة. هادشي اللي كاين البنات. هنا وصلنا لنهاية الفيديو، يلا بسلامه عليكم.